خير ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اين مدينة كتسكني؟ انا اصلا خالقه هنا في كازا وكابره في كازا، ومنين تزوجت بلاتي بابا، بلاتي بلاتي. كنت اودي حتى نسجلو، ومنين تزوجت سكنت في مدينة فاس. وبقيت نعرف هكا كاين تما فاس، كاين هادشي ديال الملوك وديال كيقولوا هما الجواد وكذا وكذا، اكثر من مدينة الدار البيضاء. واحد السيدة جارتنا كانت ساكنين حدانا، كنا تنجلسوا بالليل تنسهروا وهذه تنبقاو نخدموا الكارطه. هذه بقات كتقول لي عندك عندك عندك، وانا après وليت تنحلم ان عندي كذا، تيهضروا معايا، تنحلمهم تيفوسخوني في سيدي علي. حلمت باليهودي جبد لي كتاب من الحيط، حفر وجبد لي كتاب من الحيط وداير الصليب لابس الكحل وفي الكنيسة، قال لي هذا السحر حيدوا لي كان عندي، جبدوا لي. المهم بقيت. طيب. كيفاش كانت الرحلة ديالك والمشوار ديالك حتى فاش تعلمتي السحر؟ لا بلاتي، الزواج ممنوع، ما عمري كنت نحلم بالزواج، تزوجت وطلقت. وليت شنو قلت لهم انا في الاخر؟ قلت لهم شوفوا انا بغيت نحط المجمع ونخدم معاكم ونصوب لكم ايه. بلاتي بلاتي، دابا حرقتي المراحل. صمتي ليا. كيفاش تتعلمتي هادشي ديال الملوك وهادشي ديال السياد؟ غير صمتي ليا. كنشوف في المنام، هما تيجيو عندي. خلي يبقى سؤال جواب واخا. واخا. كيفاش تعلمتي هادشي ديال الملوك وهادشي ديال الجواد وهادشي ديال الطابله وهادشي ديال هما الكارطه؟ تيلوحوك عند اللي يعلمك. جلست مع وحده في الدار وتعلمت من عندها طقوس. شنو تعلمتي من عندها بالضبط؟ كيفاش تتخدمهم، كيفاش تتصوب لهذا، هذا شنو اللون ديالو، النهار ديالو، مسائله، بخورو وذبيحته الى اخره. هما كاين اللي كيكون عندها في المجمع سبعة، كاين اللي كيكون عندها 9. سبعة ديالاش؟ الحكاك، كيكون طبق وفيه الحكاك، كيكون طبق وفيه الحكاك بالالوان. شنو هما الحكاك؟ الحكاك هما المجامع اللي تيتحكموا في الجن. البخور ديالهم ملي كتبغي تنادي اي جن كتطلق له نوع من البخور ديالو الخاص به تيحضر. كيحضر وكاين الجن. مثلا الماء ما يتحطش في البلاصة اللي كنكونوا خدامين فيها، ممنوع الماء، ممنوع الدخول بالسباطه، ممنوع تعطس. كيقولوا حكا كتهربوا من العطسه، كتهربوا من هذه، كتهربوا من بحال مثلا عيشه راه كاين ثلاثة الالوان عندها، كاينه العيشة الدغويه مولات الكحل بوحدو، كاينه عيشه مولات الابيض والكحل، كاينه عيشه الحمدوشيه مولات الالوان. هادو ثلاثة. الميمون كاين مول الكحل، الغابة عندهم القهوي. الغابة هما اللي مجهدين تا هما بزاف، والله اجهد منهم. الجن ديال الغابة. الغابة بني عندهم ملال. باسو، وعند فيهم واحد سميتو باسو وهو مشدد اكثر واكثر. هذا جن. جن. سميتو؟ باسو. باسو، ايوه. هذا في الغابة. لان وكاينين الكحل، لان الكحل هما يا عشيره، منهم اولاد عيشه ومنهم المولين القهوي اللي كاينين في الغابة، فيهم الكحلين وفيهم القهوي. هادو كاملين جن. الالوان ديالهم هادو جن. هادو كاملين جن. جن. كاينه ميرا عندها الاصفر في المكان ديالها في سيدي حرازم. كاينه ملكه بثلاثة الالوان، بالابيض وبال rose وبال bleu ciel وبال mauve. ال mauve هي هذيك الساقطه المنحطه اللي جرتني انا بزاف المسائل الخايبة. كتجر الفساد وكتجر جرتني الزنا. الفساد والكار والشراب وبزاف المسائل اللي وصلت ليها اللي ما كنتش ناوي. انا كنت الحشيش كنكميه. انا درت العزري ودرت العزبة، وعاد مثلا جلست ندير المسائل اللي ربي تيمنعني منها. وشت راسي غادا في واحد الطريق خايبة. كاينه طيب، عطينا بعض الافادات اللي بغينا نستافدوها منك. مثلا كيفاش الساحر كيحضر جني؟ الساحر بالطقوس، بالماكله ديالو، بالبخور لا، ديالو. دابا كتزربي بشوية بشوية. كيفاش تيحضروا؟ تيحضروا بماكلته، كيطيبوا شنو هي الماكلة؟ الطعيم ديالو هو المسوس. المسوس شنو هو؟ المسوس كنطيبوه بسبع بخور. زيد. وبالزيت زيد. وبالزهر وبالسكر. لا غير. وكنطعموا به في الليل. انا كنت كنطعم بالليل المسوس. بلاتي، تصنتي لي، انا اهم حاجة عندي الناس يستافدوا. انت دابا باغا الناس تستافد. تصنتي لي نقول لك. ويدعيو معايا، اي واحد استافد يدعي معايا نتشافى. انت تائبه الى الله عز وجل. الحمد لله، هذا هو اللي بغينا. ولكن تصنتي لي. مثلا جا واحد السيد مسكين ما عارف والو. ودخل وسطكم وكلا المسوس. مشى. فين مشى؟ غيتقاس. ها؟ غيتقاس. علاش غيتقاس؟ حيت شرك معاهم الطعام. مع من شرك الطعام؟ مع الجن. ياك. او حضر غير في ليلة قناوه مشى تقاس واخا ما ياكلش. على قناوه، عرفتي شنو كنت كنشرح؟ شفت واحد ال live كنت كنشرح قناوه، كنت في واخا ما الطوموبيل. ياكلش ولا غير يحضر ويضحك، مثلا شي واحد طاح ضحك عليه او قال طن كيضربوه واخا ما عنده حتى شي حاجة. كيخرج الله يستر واكلها. جلاله، قناوه، عيساوه، درقاوه، حمادشه، ما يحضر حتى شي ليلة. واخا خير. انا هادشي بغيت الناس يتستافدوا منه. قلتي لي الا جا واحد براني مسكين كلا شوية من داك المسؤول ولا غير ضحك على شي واحد طاح. مشى فيها او لا قال هادشي ولا بعيد ولا شنو هما الاعراض اللي غادي يكونوا عنده؟ شنو من بعد حياته كتقلب راسا على عقب. بحالاش مثلا؟ كيكون مثلا خدام مزيان بخير، وليداتو بخير، كيولي عنده تقربيله في الدار، كيولي خدمته كترجع marche arrière، فلوسو كتقلب. شكون اللي كيدير بحال هكا؟ هما، لان راهم فيهم ما عايقش بهم. هكاك. ما خادمهمش. قلنا ولا شي واحد كلا الملح؟ ما كاينش المالح، ما عندهمش المالح. ما عندهمش المالح. الدنيا هانيه، لا الدنيا كشرب هانية. الطعام او دخل الزاوية او دخل شي حاجة في الزاوية ديالو او دخل البيت المجمع. واخا بلاتي، عطيني الناس اللي كيذبحوا في الاسياد، في السيد، سيدهم بوعزه، سيدهم لالاهم عيشه. لالاهم. بحال دابا الا جات واحد السيدة مسكينه بغات الغرض ديالها يتقضى، مشات ذبحات في لالاهم عيشه. كيتقضى. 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 انا جاو عندي الناس مرض وتشافاو. غير بلاتي، غير بلاتي، كيتقضى، ولكن عطيني التوابع. مثلا ها الغرض تقضى، مثلا انا بغيت نولد ومشيت ذبحت وتقضى الغرض. بالنسبة للولاده كيمشيو لمولاي بوشتا، مولاي بوشتا تيزوروا فيه. غير تصنتي ليا، كيتقضى الغرض. بلاتي بابا، بلاتي بلاتي. مثلا ها هو الغرض تقضى لي الغرض. كنعاودو نرجعوا داكشي اللي وعدنا به، كنجيو مثلا جيت عندك قلت لك قضي لي غرضي وتخدم لي عيشه او حمو او ميمون او كنواعد كنقول لك انا ال client تنقول لها هضري على فمك باش تقدري تواعديهم. واخا ايوا بلاتي تصنتي ليا. مثلا انا تقضى لي الغرض ديالي، ولدت وقلبت وجهي بقيت كنذبح مازال. مشيتي فيها. اش غيطرا؟ كتمشي لا انت على داك الولد عيشه ضنكا عندك. عيشه ضنكا، خصك دائما تبقى معاهم في العهد من العام للعام. جيتي عندي عطيتيني هذه في شعبان، خصك ترجع عندي في شعبان تعاود تعطيني هذه، او ربما نقول لك زيدني حتى هذه. ديما الزيادة. اما نشوف من بيضة للدجاجه كنطمعوا الحولي الجمل. الجمل الملايين. لا ملايين صحيحه. ملي كنفوتوا الجمل كنوليو في الملايين. ما بالك انا الطبلة ديال اليهودي كتخدم بجوج المليون. شرح لنا شنو هي الطبلة ديال اليهودي. نكملوا بعدا على الشرفة ونرجعوا لليهودي. مازال الموضوع. شحال كاين ديال الانواع ديال الجن؟ انا كانوا عندي 11 حك. لا لا، عطيني ماشي اللي عندك، اللي كاينين في الحياة في الدنيا. شحال كاينين؟ هما الرؤساء 7. عطيني الملوك. 7. كاين حمو. زيدي. كاين حمو الصغير وحمو الكبير. كاين ميمون. زيدي. كاين عيشه. زيدي. كاين البوهالي هو مول السبيطار اللي كيمشي اللي كيدير الطبيب هو البوهالي. اللي حمو مول الكسايد. مول الكسايد. عيشه كاينه الرباله وكاينه القرباله وكاينه الفراقه وكاينه مولات المرجه وكاينه مولات الواد. هي هما هادو الرباله والفراقه. عيشه الرباله شنو كدير؟ الرباله هي مولات الواد، هي الحمدوشيه. كتنوض صداع في الجامع. عمرك تجلس هاني في الدار. والروينه الروينه الروينه ديما المراة. انت كتجمع الدار ديما المراة. واللي بغى يعرف عوارض ديال العيشة عنده في الدار، اي دائما كيلقى الماء كيسير يمشي روبيني. صوب هذا يثقب هذا. يعني حنا كنسولوك انت كنتي اقرب لهذا الميدان. انا كنت عايشه وسط هذا الشيء. انت دابا مني انتبتي الله عز وجل غتقدر تكشفي لنا الخبايا ديالهم والمسائل ديالهم. قلنا شحال الملوك هما اللي كاينين. كاين انت. طيب. البوهالي. لا عاودتيهم. غير بلاتي. اللي كيديروا له واحد اللبسه بالقصريه ديالو كذا الى اخره. الطقوس ديالو. كاين ميمون واللي هو اسود فاسود فاسود. كاين عائشة. كاين حمو الكبير وحمو الكبير هو الرئيسي. حمو الكبير الصغير. زيدي. كاين الصغير هذا عنده واحد السمية خايبة ما بغيتش ماشي مشكل كمل. ما بغيتش نقولها. اللون ديالو هو ال rose الكبير، اللون ديالو هو الحمر القح. طيب. كاين الغابة فيهم الراس باسو هادو 5. كاين. طيب. ملكه. هاد رباعه الجن كامل مناش تيخافوا؟ شنو نقطة الضعف ديالهم؟ نقطة الضعف ديالهم هو القران. خلاص. هو القرآن. وما تيبغوش تلتجأ للقبلة وما تيبغوكش تصلي وما تيبغوش الحلال، تيبغيو الحرام في الفساد، في الحرام في الفساد، ولو تكون. طيب. تائب لله وتمشي. بغيت نسولك واحد السؤال. قلنا اذا انا مثلا ذبحت وتقضى لي الغرض، ها هو غرضي تقضى. دائما تبقى معاه، ما تقولش راه غير مرة واحدة غنجي عندك. شنو كتسمى هذاك؟ شنو كتسمى ديك دائما؟ كفر. ماشي كفر. كفر. ايه كفرتي بالله. الا ذبحتي شي واحد من غير الله فهو كفر. كفر. لا تحل الذبيحة الا. انا كنت كنذبح ليلة العيد، كنت كنذبح الحولي الحمو وكنصدقوا كله، ما تناكل منه حتى شي نتوفه. وملي كتذبحي داك الحولي الحمو وكتصدقيه شنو كتستافدي؟ كندوز انا راجلي مقرب ليل ما كاين حتى شي حاجة، راجلي دايرها ما حاملنا ما حتى شي حاجة. ملي كتذبحي شنو كتستافدي؟ كنقول حقا بالجهل اللي كنت عايشه فيه، كنقول حقا. لا واش كيعطوك شي حاجة؟ واش هما كيعطوك شي حاجة؟ ما ولدي مريض بالضيقه، انا نسي غنتزحف منه ما كنقدرش نوض. دابا ملي عايشه ضنكاء. طيب قلنا الساحر الا بغى يحضر جني شنو كيدير؟ كيدير الطقوس ديالو. شنو هما الطقوس؟ مثلا غنخدموا عيش، نعطيك مثلا. ولا اجي بغى يسحر شي واحد. بغى يسحر شي واحد. كاين كنشوفوا بعدا ملي كتصرح الكارطه كتشوف اشنو عنده، شمن ملك عنده به كتخدم له. ايوا يعني شنو هذا عنده حمو او عنده عيشه، او نخدم له بعيشه، هذا غنخدم له بعيشه. كيفاش نخدم له؟ على حساب غادي نجيبو اما يذبح عندي في الدار وغنبخر له وغنهز له. أيوة. عندي في الدار، اما كنطلعو سيدي عليه كيذبح تما، كيصوب مسائله تما، كنقول له هز الوعده اللي بغيتي واللي قاد عليها على قد فمك. خير. مثلا حولي او بقرة او غتجيب طبق او غطاء او كيهز. أيوة. على قد فمه. طيب كيتقضى له الغرض، تيمشي كيدير داك الشيء. العام الجاي تطلب منه اكثر من داك الشيء، تطلب منه هذا العام. اسمح لي واحد الدقيقة. قال لك الاخ علاش كتقاطعها عزيزه؟ قالت لك علاش انا كاع ما كنقاطعها، انا كنسول اسئلة اللي غيستافدوا منهم الناس، لان عندها هي الكلام كثير. ولا عندهم شي سؤال يسول. طيب. مرحبا. شي واحد مثلا ساحر بغى يسحر المراة باش يتعطل ليها الزواج، كيفاش كتكون الكيفية؟ كنعقدوا لها بميمون. ياك. شنو كتعقدوا لها؟ كناخذوا غطاء اسود وتنخدموا الطقوس ديالو بالليله نهار الاربع، حيت ميمون تنخدموا الاربع في الصباح وحمو الاربع في العشيه. بحوايجها ولا شنو؟ لا، c'est pas la peine حوايجها، ماشي ضروري، غير الاسم كافي. غير الاسم ديالها وديال امها. اسم امها كافي اننا نخدموا لها واننا نعقدوا لها. وسبحان الله، يا ربي حاشا ولا يتمثل، المسائل الخايبة دغيا كتخدم. دغيا كتخدم. والمسائل دابا انت راك داير live والناس كتسمع المسائل. خصني ندير الفرق، خصني ندير الفرق. في البلاصة التقربيله كيخدموا بالتصاور. تيفرقوا بالتصاور. وانا هادشي الخايب ما عمري كنت كنخدمو، ديما كيجيو عليا على الخايب كنقول لهم لا، علاش؟ عندي وليداتي. شحال كنتي كتربحي في النهار؟ بحال دابا نعطيك مثال، بحال دابا غتجي انا الزوار كانوا عاطيني 20 درهم. أيوة. بالنسبة للشرفه، وبالنسبة للمعلم كان عاطيني الزوار غير بالمبخره 4000 ريال، هذه غير الزويره. وبالنسبة لخدمته هو 2 المليون. تبارك الله، كاع ما كناخذ ديال اليهودي اللي سميتو دافيد، وعنده باه هو الحزان، هو الحزان. هو اللي مربي. هادو القصة ديالهم بوحدها. ايوا، هادو جنون. هادو يهود. واحد الحزان يهودي جزائري، جزائري يهودي، والاخر يهودي كريست كيعيش في البحر، في وسط البحر كيعيش. وهذا كيجيو لعندك كتفاهم معاهم الى اخره. مثلا قلتي لها 20 ما كتقولكش لا، قلتي لها 10 ما كتقولكش لا، لان الشرطة المجمع الشرطة كنخدموا به باقل من ما كنفوتوش 30 40. دابا انت مثلا كتقدر تربحي حتى 2 مليون في النهار ولا 3؟ لا، هادشي ما وصلتلوش انايا، لان انا عاد بديت. لا، كون بغيتي مثلا، كون بغيت نتعمق في هادشي ممكن نربح اكثر من هادشي في النهار. حتى 20 مليون في النهار. ممكن نضربها شحال ما بغيتي، لانك كطوعهم، كيجيبوا لك الناس ما كتعرفهمش. ولكن كتخسر الحياة ديالك والوليدات ديالك. صحتي ومع الله عز وجل وزوجي. انا عايشه عيشه ضنكاء مع زوجي. الحمد لله. لا حياة لي مع زوجي. مادام تبتي الله عز وجل انا غادي نخدم معاك ان شاء الله. انا بغيت نبعد منه وحيدت المجمع وحيدت كل شيء من الدار، ولاو تيخرجوا ليا في الدار، خسروا لي ماكينة الصابون، خسروا لي الثلاجة، عارف. هزوا لي الفلوس دادر ولدي الدقيقة انا تزحفت. العافية. العافية صافي، بغاو يقتلوا لي، غنقتلوك انت وولادك. خير ان شاء الله. عارف انا هاد المسائل كلها عارفه. وقلت لهم انا بيني وبينكم وجه الله، انا ما بقيتش باغا ندير هادشي. انت كنتي خدامه معاهم بحال قلتي قلبتي وجهك عليهم. غير صافي قالوا لي، قالت لي عيشه، قالت لي غدرتيني. طيب بغينا نسولك. قالت لي غدرتيني. بغينا نسولك. كتعرفي واحد النوع ديال الجن كنسميوه الجن الطيار مذكور في القران. الجن الطيار نقول لك شكون هما؟ هما الغابة. هما الغابة. هما الغابة. هذوك لا قلتي طيار طيار، هذوك اللون ديالهم في الخدمة ديالهم تنخدموا ب طيار. كنجيبوا ما بنتي سيري لها حبيبتي. هذا نوع من الجن كيطير. هذا نوع من الجن تيطير. شنو القوة ديالو؟ السيدة تديها لي للطواليت الله يجازيك باش ما نقاطعش. الله يجازيك. سيري شوفي اختي قولي لي. هادو تنخدموا لهم بالزربيه ديال العتروس قهوي، تنديروا فيها الزميطه مسوسه في الخدمة ديالهم، كتحط في الوسط وتيبقاو يدوروا عليها. وفاش كيحضروا كيحطوا البيض خضر واللحم خضر والنعناع والسكر، كيتكال هكاك. هذه فاش دابا بالنسبة للمجامعيه ملي كدير الليلة باش كتبغي الغابة ان من بعد خصها دير الليلة ديالها هي بوحدها. علاش؟ اللي كيجي عندها موالي الغابة كيقولوها في الاغاني في العراسات، كيقول لهم موالي الغابة. لكن لا ماشي بحال اللي كيعيطوا لهم. لا غير بلاتي تيقولوا. انا كنلاحظ في الاغاني في الاعراس تيقول لهم موالي الغابة موالي الواد. هادشي كنسمعوا منك الناس صغار حنايا. ولكن كاينين رجال الغابة، كاين يعني موالي الغابة، يعني موالي الغابة، يعني موالي الغابة كاين هاد المعلومات. كاينين اللون ديالهم قهوي والخدمة ديالهم، عطيتك الخدمة ديالهم الطقوس ديالها كيفاش دايرة. سبق لك شتي الجن وهضرتي معاهم؟ بحالاش؟ ناعسه فايقه مثلا. فايقه تيجيني الوسواس لدماغي، فيك بيبي لبس شي صنداله وسير تبع السيد واجي مع اختك. كملي لي. كيجيني الوسواس لدماغي، ماشي الوسواس بحال دابا انا جالسة تيهضروا معايا في دماغي، بحال مثلا كنحس بها راها كاينه مورايا، ما تنشوفش ولكن تنسمع. انت كتشوف الاشكال ديالهم؟ تنتناقش معاهم. مؤخرا شفتها بحالاش مثلا؟ جالسة في الباب، ما بغيتش نوصف ذاك الوصف ديالهم صعيب. غير حاولي عافاك. صعيب عافاك، ديري خاطر للناس الله يرحم باك. ما يأذيونيش. ما يأذيك مولا ان شاء الله، كوني هاني انا معاك وربي معاك. نثق فيك. ثقي فيا. كي داير الوصف ديالهم؟ الوجه داير من ناحية الانف والفم داير بحال السفنجه، وبحال فيه بحال اللي فيه الجدري. ولكن شوف شي سيده عافاك تمشي معانا، يمشي يخرج. غيطلع نخافوا يخرج لي لبرا. الله يجازيك، الله يحن عليكم وليداتي مصعب، الله يحن، ما يمشيو ما يخرجوا. لا ما تخافوش، مشات مع السيدة. كملي لي اختي. الوجه هكا من هذه الناحية هذه، حيت عاد مؤخرا فاش قلت غادي نجي لعندك شتا خرجت من الدار هذيك اللي عندي وجلست في الباب عندي في العتبة في السفلي. جلست ودارت هكا وكديرها. هذه جنيه. وجهها عندها هنايا داكشي داير هكا طالع، ما عرفتش داك الصبح، ما عرفتش داكشي بحال الجدري مخبز، وهنا هكا داكشي النيف والفم مشروكين ومدورين بحال هكا، وداير داكشي ها بحال الحبوب ديال الجدري مخبز. وخارج، والعينين ماشي ما عينين ما صافي خير، بورشتيني عافاك. صافي خير. ما عرفتش شنو داكشي. ما بغاوكش تجي عندي. ما بغاونيش، انا طحفوني. شعلوك في الدار العافية. طحف العافية شعلت لي في الجسم ديالي لداخل في ذاتي، داريوت كتبان لي كحلة، خصني غير نهرب من الدار. السدادات حاجة بحال غمالو من هذا ولاو خانزين وصافي تحيد كلشي. ايوا. هادو بالنسبة لهم. بالنسبة للملكه كاينين ثلاثه، كاينه مولات الشيبي، كيقولوا شريفه، وكاينه مولات ال rose، وكاينه مولات القوقي اللي هو اخبث نوع، مولات الكارو، مولات الشراب. طيب بلاتي. الهضره. طيب بلاتي، هاد النوعية ما كتهمنيش. باقي ولدها اخر الفوق. انا بزاف وصيتي. كاين واحد، تنطي لي عافاك، كاين واحد النوعية اخرى، كاين واحد الناس كيعالجوا السحر بالسحر. كاين ناس مثلا مرض بالسحر كيلتجئوا للسحر. بحال دابا كيجي عندك واحد مثقف كتفكو. ايوا، ولا فكيتي كيبقى ديما ديما تابع داك السحر. لا، تتفكو، ولكن بحال دابا كاين اللي ما تيعاودش يرجع لانك ولا ما رجعش؟ الا ما رجعش منه ليهم انت كتخرج راسك، تدبر راسك. مشى فيها. كيقول لك تدبر راسك، سير انت. طيب خليني نبين الفرق. دابا حاله مريضه الا جات عند راقي وتشافات، واش كيبقى عندها علاقة بالراقي؟ لا. واش كيهددها الراقي؟ صافي ما كيبقاش، كتبقى كتشافى، الله يعاون الله يعاون. تيبان الله. ولا مشات وبين الله. ولا مشات، خليني نكمل لك، ولا مشات حاله عند ساحر وتشافات، ما عمرها كتطلق منه. ما عمر السحر يطلق منه. دائما تيبقى تابعك. ديما الهديه، ديما الفلوس، ديما اجي حق من العام للعام. بحال دابا نعطيك مثال، par exemple الطبلات اليهودي، لان دابا هذا الموضوع ديال الشرفة كنقولوا حنا في الكلام ديالنا والطقوس كنقولوا الشرفه، حاشا واش يكونوا شرفه. انا كان عندي 11 حق، 11 لون. شحال من جيني كان عندك انت؟ 11 لون، وكل لون مع 7. عندك 11 حك ديال المجامع. كل حك مع 7. كل حك مع 7. عندي فيه 11 حك. 11 حك. وكل حك مع 7. يعني 7 في 11. داك 6. وعاد الخدام ديالهم والاتباع ديالهم والصغار فيهم والمرات. شي واحد مثلا تحك معك شي مرة وعيالك؟ كياكلها. ها كياكلها. شي مرة تحكت معك. في البلاصة كنشوف فيه الضربة كيقولوا لي كوني هانيه. بحالاش؟ المهم توقع له شي حاجه. عطيني شي مرة تحكت معك. اما يمشي للحبس، اما يمشي للسبيطار. عطيني شي مرة تحكت معك. باش غنقول لك، وحده نيت اللي من عندها انا وياها، هي عندها هادشي. اللي عندها تعلمت بزاف د الحوايج. مؤخرا صدروا منا شي مسائل ماشي هما هادوك. ودعيت، قلت لها درتي لي ودرتي لي ودرتي لي، الله ياخذ فيك الحق. بواحد وملي كنكون كندعي ماشي انا اللي تندعي، ماشي صوتي، لدرجة انني ما تنحملش نسمع صوتي. واش وقع لها؟ دارت كسيده مسكينه. حمو، انا حمو ديالي انا حلمت به، هي كيقول لها نوضي وقفي معاها، وبقى فيها الحال حاجة الغيرة مني، بحال قالت لي مالك مجهدين عليا. واخا، اشرحي لنا شنو هي التابعه. سكت اخويا، كملي لي التابعه، شنو هي التابعه؟ تابعه، اش غادي نقول لك، تابعه اللي كيبقاو يهضروا فيه الناس. انا نقول لك شنو هي، انا نعطيك انا الناس بزاف. خليني نعطيك واحد الشرح ديال التابعة وانت تاكدي لي ولا خطئيني. واخا. واخا. انا تنقول التابعه، يعني الناس اللي كيجيو عندي تنقول لهم التابعة الشرفة هي مثلا انت مثلا حليتي واحد الماء قهوة مثلا فاش في الدرب ديالكم، والناس ديما عينهم عليك والعين متواصله. غنقاطعك، ما تكملش. هذا التابعة ماشي ضروري انك تحل مشروع. ماشي مشروع. التابعة ولا تكون غير زوين. زوين، لبستي، voilà، لبستي مزيان. مثلا تزوجتي وراجلك مزيان معاك، هذا كيتبعوك. ولدتي ولاد. وليدات وعيش زوين، هذا كيتبعوك. ولكن انا كنخصص ان التابعة كنقول عليها انها عين متواصله. عين خطيره. ومتواصله. متواصلة ومصيبه كحله. باش تنقطعوها، كنقطعوها حنا كتمشي كتاخذ نص كيلو ديال التمر. لا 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 بشحال؟ لا عفاك، لا عفاك، لا لا. هذه دابا كنقول لك الطقوس اللي تنديرو. هذا بالنسبة لداك الشيء تنديرو. خلينا دابا انت كدوي على علاج السحر بالسحر. عطاك السر. لا، ما هادشي ما تذكريش، حنا كندويو علاج السحر بالرقيه الشرعيه، وننزل من القران ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قبل ما تدخل لل domaine، شنو طلبوا منك الجن؟ ما كانوش مخليني نتزوج، ما عرفتش شريط، ما كانوش مخليني نتزوج، وقلت لهم انا لا بغيتوني لا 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 لا. نكون معاكم خلوني. طلبوا مني نحط المجمع، حتى انا ما كنتش حاطه. طلبوا منك توسخي القران؟ لا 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 لا، حاشا، ما عمرهم طلبوا مني هادشي، مثلا نصلي ضد القبلة او نوسخ القران. لا. او هما دابا، شوفي، هما دابا كيبداو معاك شوية بشويه. ها يا خويا عندي هنايا. متفقين. انا نقول لك شنو واقع دابا. هما فاش بغاوني دابا، هما كانوا عندي فيا، تنحس فيا، شكرا. انا وناسيه كانوا فيا، ولكن بحال دابا باش غنحكمهم ونخدم بهم مع الناس خصني ندير طقوس ونحط المجمع، لان المجمع هو اللي تيحكم. انا قلت لهم ما يمكنش انا غنحط المجمع وسط دارنا وسط خوتي، جيبوا لي راجل نتزوج به اللي ما يقول لي لاش حنيتي، لاش بخرتي، لاش درتي، لاش درتي، لاش درتي، لاش درتي، لاش درتي. وهذا الشيء فين طلبته؟ طلبته في ليلة ديال قناوه عند هاد السيدة هادي. وبالفعل من مور ديك ليلة قناوه كان داك الشيء اللي طلبت، وجابوا راجل. اللي بخرت ما تيقول علاش، حنيت ما تيقول علاش، درت قناوه ما تيقول علاش، فهمتيني؟ طيب. تدير اللي بغيت. طيب، دابا انت الان، دابا انت حاليا خاضعة للاسئلة ديال الناس اللي كيتفرجوا فينا. مرحبا، انا ممكن نجاوب على اي سؤال. انت دابا خاضعة للاسئلة مرحبا. ديال الناس اللي كيجاوبونا على المباشر، اللي كيشوفونا على المباشر. شكون هو الجن العاشق؟ الجن عاشق سيدي، كاين حمو، زيد. كاين ميمون، كاينه مليكه، كاينه عيشه، كاين مسيو دافيد اللي هو اخطر جن عاشق. وهو في اتباعه جن الطيار، كاين الاتباع ديالو من جنون الطيار. وباش نجمعوا نختموا ونساليو، باش لان اصعب ملك في الملوك هي عيشه بالنسبة للشرفه، واصعب ملك في الملوك بالنسبة لليهود هو الحزام. خير ان شاء الله. مول الاسود، لان دافيد مول ال gris، كيلبس اللون ال gris brillant. دابا المشكل فين كاين؟ دابا هاد الجن راه موجودين. كاينين. اسمعيني، ومذكورين في القران. الجن حق والسحر حق الله عز والعين وجل حق. والله عز وجل ذكرهم في القران، قال: وما خلقت الجن والانس إلا ليعبدون. الا ليعبدون. حتى هما فيهم مزيانين وفيهم خايبين. ما فيهمش مزيانين. لا، فيهم مزيانين، غير ما تلاقيتش معاهم. وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك، هما اعترفوا في القران. قالوا ما كاينش اللي مزيان غير الملائكه، الجن ما عمرو يكون مزيان. خير. لان الجن تتبقى تتبقى وكيصدمك. هذه وجهه النظر ديالك. نعم، قال الله عز وجل تبقاو تيصدموا. قال الله عز وجل: ولا تتبعوا خطوات الشيطان. كيجيبك خطوة خطوه. يرحم والديك. تكي. حيت انا ربما انت راقي ما غنفهمش قدك في الرقيه، اما انا جامعية ما غتفهمش قدي في المجمع. فهمتك. شكون هو جن حمان؟ حمو ماشي حمان. حمان ما حمان كاينش حمان. اتباعه. من اتباعه. أتباعه. حمو من اتباع حمان. يعطيك الستر. شكون هو الجزار؟ حمو. شكون هو مول مول الشاقور؟ السيف حمو. مول السيف. فيه الاتباع راه عنده سبعه. ما كنقدرش نشرح للناس في ال live هادشي، انا عارف كتقول لي فيه ديال حمو، ديال مول الشاقور، مول الجنوي، عائشة مولات المرجه والملكه. هادشي كلنا عارفو. ما كنقدرش نشرح للناس، ما كيتيقوش لا. هادشي. كاين هادشي، واي واحد يثق بهاد الهضرة، واي واحد ممكن يتاذى بهادشي، واي واحد ممكن يصيبو هادشي. الناس ما أنا كتيق، ما كنقدرش نشرح انا انا هادشي. خلاقيت ما عندي والو، انا خلقني ربي صافيه، انا كانوا غيقتلوني وكي خلاقيت. كمله كمله، ماشي مشكل، خليهم كانوا يلعبوا. غيقتلوني كي خلاقيت. طلعت جارتنا صحراويه كانت تجلس عليا وانا عاد خلاقيت. انا ولدي هذاك اللي كتشوف فيه يومين انا كنتوجع، كنت غنموت انا وياه، كانوا يقتلوني في كرشي، وسيدي ربي اراد اننا نكونوا من اهل الدنيا. طيب، ماشي مشكل، خير. انت الان تبتي الله عز وجل. الحمد لله، توبه نصوحة أنت شوفي. ومزيره وما عنديش باش نجي لعندك، وقلت غادي نمشي لعندو لان فقروني. كيفاش استقبلتك انا؟ داكشي اللي نويته هو اللي شفته. هو اللي شفتيه. الحمد داكشي اللي لله. نويته ما في وجهك، رضيناكش. انا شفتك في وجهك انسان طيب. ما رضيناكش. ما رضيتينيش، حاشا واش خير. خيبتيني. ولكن اهم حاجة عندي هو انك تقومي الليل وتطلبي الله عز كنقوم الليل، وجل. تصلي الفجر في وقته. واخا؟ لا، قومي الليل. كيفاش؟ فهمني، ربما ما عرفتش. قيام الليل شرف المؤمن. فوقاش؟ عطيني الاوقات ديالو. واش من في الفجر؟ 3 اللور. من 3. 3 4. اللي كيود الفجر. قبل. قبل. الفجر مرة يأذن مع 4، مرة يأذن مع 5، ديما صلي قبل ديما الفجر قبل ومور الفجر الفجر. ساعتين. يعطيك الستر. متفقين؟ شحال ديال الركعات نصلي؟ واطلبي الله عز اللي بغيتي. اللي بغيت. ما شاء الله اللي بغيتي. واخا. متفقين؟ انا دابا كنصلي الفجر في وقته. واطلبي الله عز وجل، الله راك الله رحيم. وقالوا لي بان غتمشي عنده غيغلي عليك، غيقول لك، غيدير لك. شتي هي. شتي ملكة هذه ياك؟ عيشة. عايشة. خير هي إن شاء الله. الرئيسية عندي. ماشي مشكل. ما بغاتنيش نهضر معاك وما بغاتنيش نعاود لك هادشي، وكيقولوا لي عاودتي هادشي وجدي راسك. أنا محامية مجاه الله. خير، أنا غنعطيك شنو غديري. كوني هانية. صافي؟ المهم أهم حاجة. أي واحد تيشوفني في ال live يدعي معايا. تصنتي ليا. ويصلي ويدعي معايا. خير إن شاء الله، غيدعيو معاك بإذن الله. كلهم 1000 واحد كتشوفك. أنا كنت متفقين؟ مشركة بالله ودابا تبت الله. الحمد لله. دعيو معايا. الحمد لله، التوبة ماشي أنا عيب. غير مسلمة أختكم، دعيو معايا. كنا خطائين. دابا تصنتي ليا. كتعرفي السحارة ديال فرعون؟ السحارة كانوا مع فرعون. ما كنعرفش هادشي بزاف، السحارة كنسمع به، ما في القرآن تنعرفوش، ما كاينين تنعرفوش السحارة، بزاف. كاينين السحارة كانوا بغاو كانوا كيبارزوا سيدنا موسى. في السحر. لما شافوا الحق وغلبهم سيدنا موسى وامنوا بالله، اش دار لهم فرعون؟ قطع عليهم رؤوسهم. فالله عز وجل تابع لذوك السحرة. هم السحارة غفر لهم الله. لا اله الا الله. يعني الله الرحمة ديالو واسعة وعمرك ما تقنطي من الرحمة ديال الله. معلومة أخرى الناس كاينين بالنسبة دابا حنا عطينا غير قليل قليل على المجمع ديال الشرفة. بغيت نقول لكم بأن كاين هادو جوج اليهود الأخرين، وديروا لي اللي بغيتو، أنا معتصمة بحبل الله، قولوا لي اللي بغيتو في دماغي. بغيت بصح نبغي ربي يجيب الموت مرحبا بها. كاين الطقوس ديالهم كنخدموهم بحال مثلا كاين دافيد وكاين الحزام. وفي الليل مثلا غدا كيخدموا دافيد كيتخدم الجمعة مور العصر، وكنحبسوا معاه السبت مور العصر. واخا، بغيت نعطيك اخر سؤال. مثلا الا عرضت عليا وجيت عندك للدار انا. وبت عندك في الدار. شنو غيوقع؟ شنو التوقع ديالك مثلا؟ عادي. ما عندكش، ما غندخلوش في علاقة ديال الجن او خدمة او كذا. لا، ما فهمتينيش. دابا حاليا. دابا انت عندك الجن في الدار. عندي الدار عامرة. دابا كنقول الدار ما عامرة. بقيتش باغا نسكن فيها. مثلا جيت انا مثلا كراقي. الله اعلم شنو غيوقع، ما نقدرش نقول لك، ما نقدرش نعرف. مصائب. بحال اش غادي نتمنى يوقع؟ انك تجي عندي، نتمنى. يهربوا زعما. ممكن ترقي لي الدار ديالي وتخليني فيها. يهربوا باذن الله سبحانه وتعالى. ويهربوا. ها يهربوا. شنو غيكون التوقع ديالك؟ يبقاو ولا يهربوا؟ يهربوا. ها يهربوا. يهربوا لان كامل. كلام الله تيهرب كل شيء، والتوبة النصوحه كتهرب كل شيء. واللي بغيت نزيد اضافه، اللي بغيت نزيد، راه كاين دافيد وكاينه ماريا بنت دافيد. ماريا عرفتها. اللي تنخدموها بالليل، الجمعة بالليل كنباتوا جالسين والشموع مطلوقه والضو مطفي دابا شوف. والخمر ديالها خاص بها دابا شوف. كيتحط والكارو ديالها تيتحط. دابا شوف. وتنوضوا في الصباح بكري وتنطلعوا للكهف، كل من في الطبلة كنطلعوا نطهموه به في الكهف وندبحوا في الكهف. والصندوق ديال الشمع الى اخره والبخور، وعاد كنجيو كنجلسوا على الطبلة ديالو وكيتبدا الدقة ديال القناوه وتيطلع وتيهضر على طيب شنو فمي كتقولي؟ والى اخره عندنا الى هنا اخره. عندنا هنا واحد السؤال، قال لك شنو كتقولي على اليهود والطقوس ديالهم؟ هما هادو تنحكي دابا. هما هادو دابا. اليهود الطبلة ديالو كدار فيها كل من طقتي على فمك من شطيد ومن ماكله. ما شاء الله. لا جميع الانواع ديال الماكلة يطيح لك على بالك. كملي. جميع الانواع يتخير وعزل وقول لي. خير. دابا الشر ديال الجن هو الكفر. هو الكفر، اننا ما نصليوش، إلا ما كفرتيش. اننا نشربوا، اننا نحطوا الكارو، اننا تخيل انهم كيبداو يقولوا لي فسدي على راجلك مؤخرا. هادو شروط. باش لا راجلي، وصلت انا وياه واحد الحالة لانه بدا كيتعامل شي معاملة، كنبقى نقول له صافي كاين غير هو، نمشي نخرج ندير، انا كنقول له اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا ربي نحرم ولادي. طيب وكاينه واحد اللعبة اسمها الويجا. لا هذيك ما عندهاش علاقة مع هادشي، هذيك الحروف ديال الكاس كتمشي كتحطي تخربيطة. الكاس كيبقى لا كاينه، ولكن عندهم انا دخلت عند واحد دار لي الكاس طقت انا تنزور فيه. كاينه ولكن ماشي شي حاجة. ماشي شي حاجة exacte كاينه. واللي دارها اش وقع ليه؟ غير تخربق يجيبها في راسو. يجيبها في راسو. كياكل الدقة. كتاب شمس المعارف شنو كتقولي فيه؟ شي كله تخربيق. صح. شي كنهضر معاك على اللي تيخدم الجن، وكاينه الخدمة كتكون بصح، هو هادشي اللي كنعاود. لا المجامع، انا كنعرف ان المجامع هي الخدمة ديال الصح. كاينش من غير هادشي. المجامع لا لا، بالشروط. ملي كتكي الذبيحة وكتذبح الحمو، حمو تيخدم، كتذبح الميمون، ميمون تيخدم، كتذبح عيشه، عيشه تتخدم. علاش؟ هما كيشربوا الدم، تيبغيو الدم. فهمتك. والذبيحة ما تاكلهاش، كتسمى عار، خصك تلوحها او تصدقها او. في الليل على 4 الصباح و 5 الصباح كتحني بالليل وكذا، وكتوتكي مع الشجر والحجر، وكتنوض الطعام في القوادس. كتحس بهم معاك. كتوكل الجن في القادوس. في القادوس كطعم الطياب اللي كنطيب لهم. كنطعمهم في القوادس، نعطي لهذا ولهذا. مسوس ولا حلو؟ مسوس، حلو. حلو. سكر. كيتسمى المسوس. المسوس شنو هو المسوس؟ هو ان ما كديرش الملحة. ملي كتطيب كتخرج حتى الملحة، كتخرجها من الكوزينة. وهادشي راه ما كاينش في كازا بزاف كما كاين في فاس. كاين في فاس فاس موجود. عالم واحد اخر على كازا، كازا راه ما كاينش، راه تخربيق. فاس العاصمة العلمية. عاصمة علمية كذا وكذا، يمين وشمال، اش ما بغيتي. العلم الروحاني لاش وكل شيء. ما جيتي. طيب. مع انني انا راه خالقه في الدار البيضاء وكبره في الدار البيضاء وتزوجت. غنجي عندك مرحبا الدار. بك، ألف وغنتحداو هذا الجن. مرحبا بك والف مرحبا، ونديروا live وهنا عندي في الدار ان شاء الله. صافي؟ ان شاء الله. غنجي للدار ان شاء الله. مرحبا بك، هاد ألف الايام مرحبا. غنجي عندك مرحبا باذن الله بك. وغناخذ الهاتف ديالك. انا كنعيط لك وما كيشدليش تليفونك، الواتساب ديالك. نعطيك الرقم ديالي، خير. الواتساب ديالك الا لقيتيني غتلقاني مصيفط لك انا message في الواتساب. شوفي انا نعطيك الرقم ديالي وغنجي عندك للدار وغنتحداو هاد الجن. مرحبا بك. غنتحداو هاد دابا فين الميمون. سكنوا ليا؟ فين مشاو لي؟ دخلوا لي للدوش. الدوش. داو لي الباب ديال الدوش، كنكون جالسة بحال هكا دابا في الصالون عندي هكا، هذا كنحس كنعرفهم كاينين، تيوقفوا معايا تيقولوا لي قدرتينا. قدرتينا. قلتي لنا نتزوج وندير لكم وندير لكم، وحنا تزوجتي وكذا وكذا، دابا المهم. دابا لحتينا في الزنقة غنلوحوك في الزنقة. دابا حنا بلاصتنا حيدينا من البيت، درينا في الدوش حيت الصداع عندي في الدار الدراري وهذا، درينا في الدوش بغينا نبقاو بوحدنا جالسين. انا غنجي ندوش فيه ان شاء الله. ان شاء الله. وقال لي ديري الاعلام وديري النجمة وديري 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 وديري. الشيء اللي كنت كنخدم هذا الحزام كنخدمو بالاثنين، تخيل 3 ايام وانا كان كيشد فيا ما كيبغيش يطلق مني. هذا جن. ما تنعس لا حدا راجلي لا حدا، ما نجلس مع ولادي، ولدي بنتي هذيك كتجي عندي تندفعها، كنضربهم، كيبقى يبان لي راجلي كنبقى نسب راجلي واحد الكلام لا حول ولا قوة الا بالله، وماشي ديال داك الشيء. راجلي طيب لا شتيه اطيب خلق الله. دابا تصنت ليا، انا نخصم معاك هذا الفيديو. ياك؟ وكنطالبك بالتوبة نصوح. انا مهما جيت عندك راني خرجي الصدقة. كنصدق. طلب الله عز وجل. كنصدق. بخري فجل عندي قرن. الفجل في الدار. اجي جيب لي بعد الفجل شنو كيدير الجن؟ عطيني اكدي لي هذه المعلومة. الفجل نزيدك واحدة اخرى حتى الحجة. الحجة. ما تيبغيوش الحجة والفجل. زيدي. وما تيبغيوش عطيني شي اشياء اخرى ما كيبغيوهاش. سانوج ديال الحج ماشي اللي عندنا في المغرب، اللي عندنا في المغرب راه غير زريعه اللفت. واخا الدراري ريحوا الدراري. جلس الله يرضي عليك. les enfants ريحوا. جلس. كملي. اللي عندنا في المغرب راه غير زريعه اللفت، ماشي سانوج، يكون جاي من السعودية. بلاتي الفجل شنو كيدير لهم؟ الفجل تيخنقهم. تيخنق الجن. سواء بحال هكا، ولكن ما تيمشيوش. سواء في الدار. ولكن ما تيمشيش. ولكن هو عنده النفع، عنده واحد النفع. الا كان نقول لك بحال تينومهم مغناطيسيا تيعاودوا يفيقوا. خليني نقول لك. الفجل دابا الا كان الانسان مثلا فيه مس وما عارفش انه فيه مس، مثلا فيه حمى، يبخر به يحس، يبخر به يحس بلاصة. هذا هو المعلم اللي غادي يعيق. اللي ما كانش شي واحد نيت ما يعيقش، يقول حكا غير حريق، حكا غير كذا، حكا غير كذا، حكا غير كذا. هما راهم هما الاعراض ديالهم شنو هي؟ شي بعدا بالنسبة للناس اللي كتشوف ال live، الظفر الكبير ديال الرجل منين تحس بحال الشوكة داخله فيه، عرف شي حاجة داخلك ياك، منه شي قوة داخله، شي داخل شي خارج. انا صبعاني بجوج بيهم، شي داخل شي خارج، شي داخل شي خارج. وكيغيروا بحال دابا خدمتي لهادي هكا، الاخرى كتقول انا دير لي هكا. كيغيروا مع بعضياتهم. كانت عندك غير وحده وخدمتيها، كتجي الاخرى كتقول نمشيو عند فلانه، كدير وكدير وكدير، كيبداو يتجمعوا شي مور شي، شي مور شي، حتى كتقاد عندك الجيوش والقبائل وانت جالس. انا نقول لكم واحد القضية، نهار اللي كنكون غنحني العيشة، الدار كتكون عندي خاوية، كنحني ولادي في المدرسة، كلشي الدار خاوية، اقسم بالله العلي العظيم الا كنحس بالدار عندي عامرة وانا جالسة غير انا والحنايه. الا كنحس بالدار عندي ما كاينش فين تجلس، كتحس بالدار فيها الناس، الدار عامرة pleine، وهي في الاصل خاوية. une fois كتسالي الحنايه، واخا كمل une fois كتسالي الحنايه كتمشي بحالها بحال، وكنطفي البخور وكنجمع وكنسالي بالصوص طايب بالليل غادي نطعم، كيمشيو. ملي كيجي الليل غادي نطعم، كنعس ولادي وتنعس راجلي وكلشي كينعس، غنوض غنطعم في الليل، تيجيو. كنحس بداكشي بحال مثلا انا كنمشي هنا كندير هكا، كنتكا مثلا هنايا، كتحس بالغاشي وراك، كاين الغاشي ولحمي كتبورش، وكنحس بالبروده طالعه معايا، كنعرفهم. المهم انا غنزورك ان شاء الله في الدار، وغيكون عندنا واحد ال live تما ان شاء الله. نتمنى من باش كتنصحي الناس كامل اللي مرض. كنصح الناس كاملة اللي مرض. عطيني النصيحة، لانك انت بنت هذا الميدان، وادرى وادرى وادرى. الدراري الله يرضي عليكم وريحوا، الله يرضي عليكم. انا تنصح الناس كاملة اللي مريضه، كاملة اللي مريضه، اولا تلتجأ للرقيه، وثانيا لان بزاف الفيديوهات كيقولوا ان الشيخ مصعب كذا نصاب كذا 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 كذا. انا تنصحكم لله في وجه الله، ما تمشيوش من غير هذا المكان. ماشي كنقول لكم حيت راه ما غتعطيوني ما غنعطيكم. انا اي واحد فيكم غيجي ما غيكونش عنده اللي عندي. اللي قال لك نصاب قول سير عنده يعطيك فلوسك. لا هذا واحد الفيديو شفتو راه دابا تشوفوا في اليوتيوب هذاك اللي دار ديك المراة، ولكن واخا سمعتو عرفتهم هما داروا لي عكس باش ما نوصلش لعندك. خير ان شاء الله. فهمتيني؟ ولكن انا جيت واخا ما عنديش جيت. خليك في الفكرة باش كتنصحي الناس اللي مرض. يلتجئوا للرقيه، يبعدوا من الدجاله ويبعدوا من الشعوذة ويبعدوا من السحاره. ما كاين لا كتبه لا تبخور لا ذبيحة لا حتى شي حاجة، راه كيزيدوا غير يتاداو. يعني علاج السحر بالسحر. نعطيكم نصيحة، لا ذبحتي العيشة، انت مريض مثلا او انت مريضه عندك تعطيل الزواج او مرض او دراسة او جاو قالوا لك شي عنده ضربت لك الكارطه، قالت لك خصك تذبحي العيشة، هي راه غتذبحي العيشة وغادي تتفاجئ، لكن راه غتدخل عندك ملكه وغادي تفاهمي مع ملكه. طيب بزاف الناس اللي كيصحابوك غير تائبه، قول اشهد ان لا اله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. كاين غير الله وغيبقى غير الله. صافي نختموا بهذه الكلمة، لا اله الا الله، لا اله الا الله. شكرا على المعلومات.